واش يا موسى صافا؟ صافا الله يحفظك. طالعك شويه الكونفينمون بالليل. شوية صح. برومييرمون شكون هو موسى العريف وشنو البلان ديال الهيبو فاميلي واللعيبات؟ مساري هو اورغانيزاتور ديال فيستيفال ديال هيب هوب فاميلي كي معروف في الرباط. هيب هوب فاميلي سي ان كوليكتيف قبل ما يكون اسوسياسيون، دونك كان ان كوليكتيف ديال لي جون من الرباط سلات مارا، دي جون تالون اللي كان دار هاد الكوليكتيف هذا غير باش يبغي يورغانيزي دي فيستيفال لراسو، الوقيته اللي كان فهمتيني كانوا دي فيستيفال في كازا، ما كانش في الرباط. دونك داكشي علاش دار هاد الكوليكتيف باش يبداو يديروا دي زيفيرمون في الرباط. من بعد في 2011 تكريات لاسوسياسيون هيب هوب فاميلي سو لو نون ديال كوليكتيف، و ميم طون بور سويفي داك لو فيستيفال داك اللي بلوتو كانوا دي كونسير. عاد من بعد ولا فيستيفال، عاد ولا ان فيستيفال اللي تيدار بور لا بور لا ريفيلاسيون، فهمتيني؟ ما تيدارش ان فيستيفال بور لي فوديت، مي كان فهمتيني غير فيستيفال تعطي لوبورتينيتي لي جون وصافي. داكور. كوتي ديال كورونا نورمالمون ترات على هيبو فاميلي ما دارش دابا جوج ديال لي زيديسيون ما دارش هيبو فاميلي نورمالمون. فرعاتكم شويه كورونا. سي نورمال اون كورونا ما فيهاش غير هيب هوب، فيهاش كاع لي فيستيفال، بليتو فرات هاد الانترتينمنت كامله. وحاجه وحده هي كو في العالم كامل كان فهمتيني ان الناس فاسيلمون يدوزو لا سوليسيون ديجيتال. حتى المغرب اللي شي شويه ثقيل عندنا لا سوليسيون ديجيتال، علاش؟ لان ما عندناش واحد لانفراستركتور، سواء او نيفو دو لا كونيكسيون ولا سواء او نيفو ديال بزاف ديال الحوايج. ولكن مثلا شفنا مثلا فيزا فور ميوزك مثلا باغ اكزومبل دارت البلان سوغ انترنت دو فيزا لعيبات لايف بلانز. واش مثلا هيبو فاميلي ما فكرش انه ولا الدراري ديال هيبو فاميلي ما فكروش انهم يخدموا في كوتي ديجيتال واللعيبات؟ ما عرفتش انا واش حنا حاولنا درنا لا فيت لا ميوزيك العام اللي فات. درنا لا فيت لا ميوزيك في لو موا 6 داك الساعه اون بلان، يلا قربت وقيلا باقي اون بلان كونفينمون موا 6. فوالا وي. درنا لا فيت لا ميوزيك، دونك حاولنا فهمتيني نديرنا فيا زوم، دونك كانت غير شي حاجه اللي بحال تقول فهمتيني، آه، ان تيست، ان تيست. لان حتى لي بريستاسيون ديال لي زارتيست كانوا سوا ان كابيلا لايف ولا اكابيلا بالموسيقى ولا شي فيديو ديجا مصور فيه الموسيقى. بور فيزا فور ميوزيك انا ما عرفتش انا واش هما داروا دي لايف ولا صوروا عاد داروا اللايف. ولكن زعما خدموها في كوتي ديجيتال، هو اللي ما خدموش مثلا بزاف ديال لي فيستيفال ما خدموش بنفس البروسيدور اللي خدموا بها مثلا فيزا فور ميوزك باغ اكزومبل. لا، حيت نورمالمون كي قلت لك، لو بروبليم ماشي انك تانفيستي في لاكوتي ديجيتال. لو بروبليم هو هذاك اللي غادي ريسبسيوني لو برودوي ديالك، هو واش عنده الامكانيات فهمتيني ديال انه يتفرج معك في اللايف. راه انت راه تقدر فهمتيني تانفيستي في لاكوتي ديال انك ديفوزي لايف بلي مويان، مي لو سبيكتاتور واش 100% غادي يوصلوا لما يوصلوش. غتلقى واحد 10% اللي فهمتيني عندهم واحد الكونيكسيون اللي مزيانه اللي غيقدروا يتفرجوا فيه، ولكن لا ماجوريتي ما عندوش كونيكسيون ولا عنده تليفون ما غيكملش معك اللايف، ولا كاين شحال من حاجه. يعني تعرف كو حتى لو برودوي ديالك راه ما غيوصلش 100% لدوك الناس. هادشي علاش قلت كو شنو سميتها، كو لانفراستركتور ديال اللايف ما تتعاونش. مي نورمالمون هادشي هذا كون لا تيليفزيون كانت باغا تخدم فيه كانت تعيط لي فيستيفال، هما عندهم امكانيه انهم باش يصوروا لايف وي. ويدوزوا داكشي. مي لا تيليفزيون فهمتيني ما دارش هادشي، حيت كان نورمالمون لا تيليفزيون هي اللي عندها الامكانيات، هي اللي عندها لي ساتيليت، هي اللي عندها شحال من حاجه اللي تقدر دوز داكشي لايف. اللي كانت تشوف لي فيستيفال ولا تشوف لي فيستيفال اللي باينين وتقول لهم اون كولابوراسيون معكم باش ما تحبسش فهمتيني هذيك لافاغ اللي كانت في المغرب ديال لي فيستيفال بارتو. كان يدوز، مي باش فهمتيني ديرها اون اوتو برودكسيون تجيب شي شويه كان صعيبه، لان ماشي سهله. لان غير باش تصور فهمتيني بواحد لا كاليتي اللي مزيانه خصك واحد لا ريجي،
داكوغ، مزيان هضرتي على لوطو برودكسيون. نورمالمون واش كاينين دي سبونسور ديال الهيب هوب فاميلي نورمالمون، اولا تكون داكشي قليل على قد الحال لعيبات؟ بالنسبه نورمالمون الهيب هوب فاميلي قلت لك قبيله راه ما كانش كانت لا ريفيلاسيون، لا شنو نسميوها، لا ريفيلاسيون هي اللي تطلع. ça veut dire que les gens talents لي زارتيست اللي شي شويه فهمتيني مزيانين، يعني ما معروفينش ما عندهمش سميه مي فهمتيني. فهمتي يعني ما كانوش دي فيديت، ما كانوش دي نون، دي زارتيست معروفين باش تكونفانكي بهم دي سبونسور. كان لو فيستيفال تيعطي لوبورتينيتي لي جون. هذا هو الكونسيبت باش دار لو كوليكتيف وباش كمل لو فيستيفال. يعني ما عمرنا كنا تنفكروا اننا خاصنا نجيبوا ان ارتيست باش نعطيو ان كاشي كبير باش يعرف الفيستيفال. باغ كونطخ كنا تنحاولوا نجيبوا فهمتيني 10 ولا 20 ارتيست يلاه طالعين تنعطيهم لوبورتينيتي باش يغنيو، وكنا تنربحوا واحد البوبليك اللي تتقول فهمتيني سي لا كوميونيتي ديال هيب هوب فاميلي. صافي دير منين تطلع على لاسين تيبان لك فهمتيني واحد السبيكتاتور اللي 10 سنين هو تيجي ديما تتشوف. يعني ماشي تطلع تلقى شي واحد ما عمرك ما شفتي، تلقى فهمتيني واحد 100 ولا 200 تيكونوا قريبين لاسين هما تيتعاودوا في كل ايديسيون تتشوف. فوالا. ولكن نورمالمون ملي تهضر لي على 100 ولا 200 ديال الناس، ولا حتى 1000 مثلا ديال الناس اللي كانوا توجور مثلا تنسميو مثلا هذوك سبيكتاتور فيدال سميتو ليفينمون ولا الفيستيفال، واش ما فكرتوش مثلا انكم تسيب لي واحد لارج لعيبات باش انكم تجيبوا دي زارتيست كبار مثلا لعيبات، انكم تكبروا مثلا الفيستيفال فهمتي؟ حيت من 2012 مثلا ل 2017 ولا 2018 وتبقى نفس البلان، بقى نفس البلان تيتعاود، الاوبن مايك اللعيبات نفس البلان تيتعاود، زعما بحال اللي ما ديفلوباش فهمتي؟ حتى البلاصه بقات آه، نفسها. يقدر يكون الفيستيفال ما ديفلوباش. من نقدر نعطيك دي نون اللي دابا فهمتيني كاينين تيغنيو فهمتيني في الساحه بداو من هيبو فاميلي. يعني في هيبو فاميلي كانت عندهم اول مره طلعوا ولا فهمتيني طلعوا جوج المرات ولا ثلاثه المرات، دابا راه تيكارطوني سواء في لا راديو ولا سواء ولا في لي بلاتفورم. لوبجيكتيف كان ديما انه يكون لو فيستيفال يكون ديك لا طومبليت لي جون، حيت اوتوماتيكمون فهمتيني الا جينا حنا وردينا هاد بيزنس وردينا ان غون فيستيفال كيسيبل غير البيبليك، هذيك لا جينيراسيون شكون اللي غيعطيها لوبورتينيتي؟ خاص وحده، خاص يكونوا ديجا كاينين وحدين اخرين اللي تيديروا ديك الخدمه اللي تنديروا حنايا باش نقدروا حنا فهمتيني ندوزو لذاك تنسميوه النكست ليفل. بور لانستون ما كاينش اللي غادي يضحي فهمتيني بواحد 10 سنين فهمتيني وغادي يعاود يبدا لي كونسير في الجرده ويدير لك فهمتيني لي كونسير ما تيربحش منهم ولا يدير ان فيستيفال. حنا كانت مسلكانا فهمتيني علاش؟ لان نو سون فهمتيني تيماتيك. كانت عجبانا هذيك القضيه ديال ان لو فيستيفال ما يدخلش في داك لونجو ديال لي غران فيستيفال اللي تيتحكموا فيهم لي سبونسور ولا تيتحكموا فيهم دي نو. دونك بقينا فهمتيني لا كوتي ديالنا بحال بحال صنعنا واحد الطريقه تنسميو بحال طريقه ديال الخدمه. يعني بقينا في الجرب تنخدموا حتى المنتج. هاد لو فيستيفال منين تديرو وتتبغي دير دي غون، تتبغي تجيب دي غون نو، تتبغي فهمتيني يكون هذوك دي غون سبونسور. علاش؟ باش تكون عندك واحد ساتيسفاكسيون ياك. وي. حنا ديك لا ساتيسفاكسيون لاقيينها ديجا مع دوك لي جون، دونك علاش غادي نمشيو نقلبوا على بلاصه؟ جو بونس فهمتيني هذه لا فيزيون ديالي. يقدر يكون شي واحد اخر معايا ما عندوش نفس الفيزيون، تنهضر انا فهمتيني عليا انا. حيت انا هاد هكاك ما المساله، ديال التضحيه ولله في سبيل الله فهمتي تتجي شويه ما مسلكاش فهمتي؟ ما مسلكاش هاد البلان ديال انه دير هاد البلانات تضحي عليهم وداكشي لله في سبيل الله فهمتي؟ شوف. آه يمكن في المغرب هكا. ملي تتمشي للميريكان تقدر تلقى فهمتيني ان رابور اللي عنده 20 عام وتتلقاه مازال تيغني فهمتيني في واحد البلاتفورم اندرغراوند ولا هارد كور فهمتيني عنده ما 20 تدخل ما عنده تدخل 20 عام ديال الراب. في الدومين فوالا. ما تتل... ما تلقاش دخل داك لونجو ديال الانترتينمنت ولا ديال لي ميزون ديسك ولا شي حاجه. تقدر تلقاه مازال فهمت
علاش؟ لان صافي هو النهار الاول فاش تكروش عليه داك الفيزيبل ديال الموفمون، تكروش عليه بحال هكاك ولا بقى باغي يعيشو، حيت اوتوماتيكمون تيعرف انه الا دخل البيزنس ودخل فهمتيني لداك العام الاخر غيفقد داك ال... داك الشارم اللي كان عنده في الاول ديال داك الموفمون. هادشي اللي بغيت نوصل له. ماشي ما تتقاش هي ماديا، تتقاس فهمتيني بداك الشيء اللي انت نورمالمون تتقلب عليه في داك لو فيستيفال، واش لقيتي ولا ما لقيتيش. حيت كون كنا ما لاقيينش فهمتيني داك الشيء اللي بغينا، كنا ضروري غادي نحاولوا نقلبوا. وغادي تقلب راه حنا اون شيرش، راه ماشي ما تنقلبوش على لي سبونسور، مي تنقلبوا على لي سبونسور اللي يمشيو معنا في لو كادر اللي بغينا حنا، ماشي حنا نمشيو معاه في لو كادر اللي بغا هو. واش ما فكرتيش مثلا هضرتي على الرباط وعلى الكونسير ديال بروميي كونسير مثلا ولا بروميي فيستيفال في الرباط، واش ما فكرتيش بان هيبو فاميلي بالمعنى الحقيقي فشل؟ فهمتي انه ما قدرش يديفلوبي راسو، ما قدرش يكمل، ما قدرش يدير بلاصتو، فهمتي؟ شوف، الا جيتي تدوي فهمتيني، راه قلت لك راه حنا بجوج ديال الحوايج. الا جينا ندويو في لاكوتي ديال انفيستي، لاكوتي شنو نسميو كوتي ماناجمنت، الا جينا ندويو فيها راه سي فري كو فشل، لان ان برودوي ديال 10 راه خاصو يكون فهمتيني ان مومون وصل لواحد لو نيكست ليفل ياك. وي. ولكن الا جينا ندويو الا جينا نريحوا في الطبله ونشوفوا شنو اللي كاين، غادي تلقى كو هذيك هيبو فاميلي اللي قلتي كو فشل، راه ما فشلش. علاش؟ لان هيبو فاميلي بوندون فهمتيني هاد لي 10 راه قلنا ريبريزونتي لو ماروك في لي زيتازوني ياك، قلنا ريبريزونتي فهمتيني المغرب في بزاف ديال لي زيفينمون. علاش؟ لانني تنشوف كيف فهمتيني داكشي اللي كنا جلسنا عليه نهار الاول وسطرنا وقلنا كون فا فيغ فهمتيني واحد الفيستيفال اللي تيعطي لوبورتونيتي لي جون، باقي حتى لدابا تيعطي لوبورتونيتي لي جون. يمكن فهمتيني الا عاودنا درنا هيبو فامي، غادي يعاود يجي البيبليك وغادي يعاود يطلعوا دي جون. داكوغ، من تهضر لي على البوبليك وتهضر لي على الاخر، انت اصلا واكبتي البلان كامل، اصلا انت مول الشي. شحال نورمالمون تيتقدر مثلا العدد ديال الناس اللي تيكونوا فيدال الاخر في شاك ايديسيون ديال الفيستيفال؟ شوف انا نجيك للصراحه، زعما فهمتيني بالك الهضره ديال لي دوسي دو بريس. فوالا، ما ديرش لي انا كيتمادي، راه غادر عطيني راه عندك لي عندك نومبر تقريبا اكزاكت. شوف نعطيك كاين، انا ما تنهضرش على كل ارتيست شكون اللي جاب معاه، تنعطيك شكون اللي تنشوفهم كو تيجيو لو فيستيفال. وي. راه قلت لك كاين واحد 200 بيرسون، 200 بيرسون، 200 تقريبا سوا ديزون 200 300، المهم اون ديباس با لي 500. هاد لي 500 هادو تيقدروا واخا يكون فيستيفال بادي مع 4 وغيسالي مع 12، تيقدر يبقى مع 4 حتى 12 الليل. باغ كونطخ كو تيكون ان اوتر سبيكتاتور اللي تيتفرج غير في لا بيرفورمانس ديال صاحبو تيمشي بحالو، ولا تيتفرج غير، ولا تيكون غير دايز وتفرج في شي حاجه ومشى بحال. مي كاين واحد لا كوميونيتي اللي وتتجي ما تيهمهاش فهمتيني علاش يكونوا تيعرفوا كاع لي زارتيست، تيكون تعرف هذا وتعرف هذا وتعرف هذا وتعرف هذا. وكاين اللي تيجي اصلا ما تعرفش شي ارتيست، تعرف لو فيستيفال تيجي تيتفرج في دوك لي جون طالون، تيعجبو انه يشوف دوك لي جون طالون طالعين، تعجبو ان فيستيفال اللي تيطلع متقاتل بعض المرات تيطلع اوتو برودكسيون، بعض المرات تيطلع بسبونسور، بعض المرات تيطلع بسوتيان، سا ديبون كل مره وكي تيطلع. داكوغ، شوف لو الفيستيفال نورمالمون بشحال بشحال تيطلع مثلا بشكل تقديري؟ ولا نقدر نقرب لك الاخر، مثلا نقول لك اخر ايديسيون ديال الفيستيفال بشحال طلعت مثلا؟ اخر اديسيون ديال هيب هوب فاميلي في مارينا. وي. بلاش انا نحسب لك دابا. داك الحساب. نكذب عليك، ولا حيت شحال نخلص شحال باغي تخلص باش تحط لي بوست. بشحال تكون تقامت؟ شي 180 ميل تقريبا. مع العلم كو هاد ليديسيون كانوا فيها دي زونوغير، واقيلا لي زارتيست كانوا دي زونوغير، اه. ماشي لي كاشي مي دي زونوغير. شحال تتقدر مثلا هاد اللعيبات ش- شحال نورمالمون كل ارتيست شحال تيكون الكاشي ديالو ولا اللعيبات؟
ماشي الكاشي، ولكن هذاك التعويض ديالو. نورمالمون ليديسيون الاخرى كانوا دي زونوغار، يعني ما اون n'a pas dépassé 3000 درهم كل واحد. جو بونس ان جروب د الفيزيون اللي خدا بزاف، خدا واقيلا شي 8000 درهم، حيت حيت فيه بزاف ديال لي مونبر. درتي على دي رابور اللي داروا واحد السوكسي واللعيبات، سواء في لي راديو سواء في سميتو سور انترنت. كانت اول طلع عندهم في بو فاميلي، بحال من مثلا هاد لي رابور هادو. شو هي نورمالمون ما يمكنش نهضروا على شي حد اللي اصلا هو ما عمرو فهمتيني قال لك راك لعبت في بو فاميلي ولا شي حاجه، سواء في الانترفيو ديالو ولا شي حاجه. انا واقيلا جو بونس لا، راه كاينين شي وحدين اللي كانوا الفيديوهات قالوها يوثقوا مي ما. مثلا اللعيبات، فهمتي. لا ماشي على الفيديوهات، راه الميساجات تيوثقوا، فهمتيني. وي. دابا هذا هو الفرق بين فهمتينا ان ارتيست ماروكان وان ارتيست اترونجي. انا كنت باقي عاقل واحد الكولابوراسيون كنا درنا مع واحد الجروب فرونسي، ما خلاش خونا فين قالها، فين ما تكون شي انترفيو تيقولها، تصور لدرجه ديال انه فهمتيني في لانيفرسير ولا وقيلا جو بونس واش لانيفرسير ولا صاوب واحد لو ديسك، فهمتيني شونسون كامله تيذكر فيها، فهمتيني تيذكر فيها هيبو فاميلي، تيذكر فيها الدراري المغاربه اللي تلاقى معاهم فهمتيني في المغرب، تيدخل فهمتيني، يعني عندهم داك ليسبري فهمتيني ديال الريكونيسونس وداك فوالا، اوكي. والله. هادو بالنسبه للناس اللي ما ذكروش هيبو فاميلي. بالنسبه للناس اللي ذكروا هيبو فاميلي كيف ما قلتي. خص ما نقولش شي حد من الدراري فهمتيني اللي تيبانوا لي مزيانين فهمتيني آه، خص ننسى كاين وي. راباديسي. كاين صاحبك فارس بوكس اللي انه فهمتيني من الدراري اللي بداو شكون في بو فاميلي صاحبي هذاك، انا؟ شكون صاحبي؟ اللي كنت ترولي عليه في فيسبوك. تقصد مول المايك. لا اون فيت سميتو فارس بوكس، مول فارس مايك بوكس، حتى هي وي. عاودت مع. فارس بوكس شحال هادي؟ عقلت اصاحبي، عقلت. فارس بوكس هو من الدراري الاولين اللي ص- ماشي يكون معروف ولا ما معروفش ولا مي واحد اللي شي يعطيك غير 1% فهمتيني من الانرجي ديالو، راه دار شي حاجه. وي قناوي اوسي كون طلع حتى هو في سميتو، كان طلع في بو فاميلي. وسي الدراري وي ديال كازا، زعما ماشي الدراري غير ديال الرباط اللي كانوا طلعوا، حتى كانت الدراري ديال. عندنا لا كانت واحد لا كونيكسيون مزيانه بين فيستيفال كان فيه كونيكسيون مزيانه بين الرباط وكازا. كانوا تيطلعوا الدراري كانت ديال رباط كازا. رباط سلا كازا كانت كونيكسيون مزيانه، مكناس فاس. عرفتي شنو راه الدراري من المغرب كامل، من وجده، من طنجه، من ورزازات، داك الفيستيفال اللي كان تيجمع فهمتيني المغرب كامل. ومع ذلك ما قدرش يدير بلاصتو بجد، زعما في مقارنه بدي فيستيفال اخرين. ماشي كيسيون ديال ما قدرش يدير بلاصتو، راه شرحت لك داكشي اللي كان اصلا واحد لو فيستيفال اللي كان اصلا لوبجيكتيف ديالو باش يكون ترومبلان ولا يكون فهمتيني اوبورتونيتي لي جو. هذاك الشيء اللي غادي يعطي، ما يمكنش لك تطلب منه شي حاجه اكثر. علاش؟ لان دو ان ما تيتخدمش غير لو فيستيفال، تيتخدموا فهمتيني دي رونكونتر ودي ديبا، سواء في المغرب ولا برا المغرب، عندهم علاقه فهمتيني شنو نسميوها، بلابروش ارتستيك كونتر بزاف ديال الحوايج اللي كاينين في المجتمع، وتيتخدم الفيستيفال. الفيستيفال احنا اصلا ما بغيناش في لاسوسياسيون، في واحد الوقيته قلنا كل الفيستيفال تيبان لينا غير بحال داك الحفل الختامي، وي. وردينا بحال داكشي بحال الحفل الختامي، يعني ما بقاش هو لا باز ديال، ما بقاش هو لاكتيفيتي برينسيبال اللي تتخدم عليها عامين ولا، يعني تيجي باش نقولوا راه فهمتيني عام وحنا خدمنا هنايا وخدمنا هنا وخدمنا هنا، ودابا راه غادي نعاودوا نجمعوا الدراري فهمتيني باش نديروا ان ايفينمون اللي غادي تقدر يطلعوا منها واحد ولا جوج ديال الدراري اللي يقدروا يكملوا فهمتيني في الباركور ارتستيك. ولوبجيكتيف ديالنا سي با دو كريي دي رابور، ما كانش عندنا الهدف فهمتيني ان داك الفيستيفال يعطينا دي رابور، كان خاصو يعطينا فهمتيني، يعطينا ان سيتويان بوزيتيف اترافيغ لو راب، فهمتيني يعني.
تجيب ان جون، فهمتي، ان جون رابور بديك لاراج ديالو، صافي خا باغي يسب كلشي، تجي تعطي لاسين باش تقول ليه واحد انت سب. سي فغي، وما كانوش دي ليميت يعني ابار لي غرو مو ولا شي حاجه اللي كانت تكون سونسوري. راه كان راه هما راه عارفين، راه شي وحدين اصلا تيعرفوني مزيان، كنت نقدر نمشي نطلع نحيد الميكرو لبنادم. علاش؟ لان سي دو بارادوكس، لانه سي با ان فيستيفال اندرغراوند مدير في لاكاج ولا مدير في كلوب نايت باش تجي انت تطلع وتقول فهمتيني دي غروم. سي ان فيستيفال اللي تابع فهمتيني لواحد لوتوريزاسيون ديال واحد دومين بوبليك اللي خاصك تريسبكتي فهمتيني دوك لي كلوز اللي كاينين فيه. او كي داكشي علاش ما كان تديرش عندي. سونسور دابا اللي رابور نورمالمون مي تتحبسهم على الديمو ديالهم واللعيبات. ومع ما مع شوف، العلم انك ملي تهضر لي على في واحد ليسباس بوبليك واللعيبات، كاينين دي سين اللي في اسباس بوبليك وتيكونوا فيهم لي غومون عادي جدا. باش نشرح لك، راه ما يمكنش يكون عندك فهمتيني خطاب متناقض. ما يمكنش تقول فهمتيني انت لو فيستيفال دايرو بوغ فهمتيني واحد لوبجيكتيف باش تخلق واحد لو سيتويان بوزيتيف، وتجي تقول لي والسيتويان بوزيتيف مثلا تيحدد فيه بانه تيخص الهضره ولا انه ما تيخصش الهضره وداك الشيء. في نورمالمون سي بور لو ريسبي. علاش؟ لان لو كومبوزون ديال لو نون سي دو هيب هوب فاميلي. برومييرمون سي لا كوتي فاميلي، سي لو ريسبي ديال لا فامي، فهمتيني. يعني اصلا الفيستيفال جا هو يكادري داك لو ديسيبلين ديال لو هيب هوب كامل، حيت لو هيب هوب راه ماشي غير لو تالون. راه لو هيب هوب فهمتيني، راه فهمتيني فيه لو تالون وفيه لو نولج. علاش؟ لان ما يمكنش فهمتيني تكون مغني وانت ما قاريش، ولا تكون مغني تهضرنا على وانت ما المساله ديال كتحترمش. السونسور، ما تنهضروش على المساله ديال الاخر. شوف، هذه في. على وي. شوف، انا كنت تنقول لهم فهمتيني عندكم جوج ديال الحوايج. راه يا با دو سونسور، راه تقدر فهمتيني تهضر في ان سوجي بلا ما تخسر الهضره، وان سوجي اللي فهمتيني يقدر فهمتيني يتوشي بزاف ديال الاجهزه. دونك بلا ما تبين بان بدي غرو مو راك وصلتي. علاش؟ لان دو برومييرمون سي ان اسباس بوبليك. لاسباس بوبليك تيجمع لك فهمتيني دي زادول، تيجمع لك فهمتيني دي زونفون، تيجمع لك فهمتيني دي فامي. هذا هو لو ريسبي. يعني انت دابا بيني وبينك، انت الا بغيتي تربح واحد لو بوبليك، راه ما غاتجيش ما تشد الميكرو تبقى تقول دي غرومو اوتوماتيكمون غتقول دي ماشي غرومو. بالضروره انك تقول لي غومو غير من تشد الميكرو. كاينين كاين واحد اللي عنده التكست ديالو فيه هكاك زعما راك انت عارف شوف وي. لو تكست تيتادابت. انا نشرح لك. لو تكست علاش ملي تيبغي يدوزو في لا راديو تيحيد منه لي غرومو. ولكن كاين ناس اللي جاو مثلا الاخر اللي اصلا ما باغينش يدوزوا في الراديو. ما باغينش يدوزو في الراديو. نورمالمون ملي تطلع ان فيستيفال في ليسباس بيبليك، خاصك تحترم اخي تحترم. علاش؟ لان كاين هذاك النوع اللي تقدر تقول فيه اللي بغيتي، كاين في لاكاج. تقدر تمشي لاكاج، تقدر تمشي للنايت كلوب وتاخذ راحتك. غادي دير لو ميم غاب، يعني راه ماشي دير شي غاب واحد اخر. راه تقدر دير ان كونسير بريفي، ان كونسير بريفي اللي تتكون فهمتيني ليميتي فيه الترونش داج، تدير فيه موان 18 دون. تتعرف كيف فهمتيني هذاك الكونسير ملي غادي تدخل ليه راه غتقدر فهمتيني حيت حوايجو كاملين ما عندوش مشكل داخله في لاغ. داكوغ نقدروا نتجاوزوا هاد المرحله، واخا فيها نقاش بزاف هاد اللعيبات ديال الاخر. الوغ واش اخر بلان هي انا انه من بعد البلان ديال كورونا واللعيبات، اول ايديسيون كيفاش تفكروا فيها اللعيبات. اول ايديسيون من مور كورونا زعما اللي غادي تلقوا لي فيستيفال لعيبات. هي نورمالمون من مور كورونا. انا عارف كي غادي يكون بنادم عطشان خاصو شي حاجه. فوالا. يعني سوا ديزون غيكون لو فيستيفال. كيفاش غادي يكون ما نقدرش نقول لك، لان ما غنعرفوش فهمتيني ما عرفناش فهمتيني كيفاش غادي تكون لا سيتوياسيون من هنا العام الجاي. مي كيف ما كان الحال لو فيستيفال غيتادابتا مع لا سيتوياسيون ديال ديك الوقيته. حيت ملي تقول فيستيفال صافي دير كو تقول ان لارج بيبليك، ولارج بيبليك واش غادي يكون ولا ما يكونش صعيب تحكم. وكي قلت لك لا سوليسيون ديجيتال ما خداماش، لان مع عمرك غادي توصل بديك الشيء اللي بغيتي نتا. حيت باش دير ان كونسير لايف صافي دير كو فهمتيني خصك دي مويان وخاصو يوصل للناس، والناس ما عندهمش الامكانيات. وما عرفتش ما عندهمش امكانيات اصلا، لا انفراستركتور ما كايناش باش الناس يكون عندهم امكانيات باش يتبع معك اللايف ولا
اوك اخي موسى، ونكونوا سالينا هذا البلان، يتوب الله عليك. يحفظك. شكرا. وغتلقاو البلان سيغ ديما راب يتوب عليكم. الناس ديما راب وهارون الناس الناس القدام. حاجه موازيه. نرجعوا للهيب هوب فاميلي. Ouais. دونك سي اسوسياسيون ديال الهيب هوب ديال لا كولتور هيب هوب وي اكزاكت. او سونس لارج ياك. وي. دونك انتم كتحبسوا في دي جيينغ ياك، البريك. لا لي ديسيبلين والهيب كاملين دي هيب هوب، مي هذا العام ركزنا على الدي جينغ والراب والدانس كاتيجوري دوبو. ما يمكنش لينا نجيو نديروا واحد لانترفونسيون في كاع لي ديسيبلين، مي بدينا بهاد لي ثلاثه ديال لي ديسيبلين اللي غنخدموا بهم هذا العام.